كما كتشوفوا مباراة قوية بين نزار وملاك. والله تخنقاتك، يلا بقى بالصلابه. بلاتي باقي. والله تخنقاتك بالله، عطي لدين امو، عطي لدين امو. اخوتي النهار كامل مضاربة هكا ومصيب. حاب نشوف كرشي. شنو قلت؟ كنحك. قلنا لك مابقيتش تحكي. وحك لي انت. السلعه. السلام عليكم. شفتي جوج فيديوهات ياك؟ المهم ماشي مشكل الى عجبوك انت، ولكن المشكل هو ان كاينين شي دراري صغار كيتفرجوا في فيسبوك، في تيك توك، في يوتيوب وكيشوفوا هادشي. هذا هو اكبر مشكل كاين. المهم انا اليوم غادي نهضر معاكم spontané، بلا سكريبت بلا والو. تخيل في كل دار كاين دري صغير، وفيما كيجي الدري صغير من المدرسه، حنا عارفين، حنا مغاربة وحنا عارفين، كيجي دري صغير كيقول لمو عطيني الوالدة واحد التليفون ديالي ولا شي حاجة فحال هكا، ولا ديال مو ولا ديال اي واحد، وكيشد التليفون فحال هكا وكيبقى طالع نازل في فيسبوك. تخيل معايا دري صغير كيشوف بحال هادشي. اقول لي الدري صغير كيفاش غادي يكبر والعقلية اللي غادي تكبر عنده كي دايره؟ وحنا عارفين ان الدري صغير راه باقي يلاه كيتعلم، اي حاجة شافها راه كيسجلها وكيعاود يطبقها مرة اخرى ولا شنو كيدير. donc من هنا لقدام الا شفتي شي دري كبير كيهضر مع والديه خايب ولا ما كيعرفش يهضر، ما عندوش ادب الحوار، ما تعايروش هو لا. donc الا شفتي شي دري صغير كبر ولا كيعاير والديه ولا ما عندوش ادب الحوار ولا كيهضر بواحد الهضرة ديال الزنقة، خاصك تعذرو. علاش؟ حقاش تفرج في هاد الفيديوهات فاش كان صغير. شتي المجتمع عندنا كيفاش ولا. المهم انا اليوم غنهضر معاكم نيشان، انا هضره من القلب غتخرج من القلب وغادي تمشي للقلب. بغيتي تتقبل هاد الهضرة مرحبا، ما بغيتيش تتقبلها حتى هي مرحبا. والله حقاش انا بكوني مغربي ومسلم كاملين كنغلطوا كنقولوا شي هضره خايبة مرة مرة، ولكن لا لا، ما خاصش دري صغير يتفرج في هاد الشيء وفي واحد influenceur كما كيقول لك influenceur راه كي influencer الناس. دري صغير كيتفرج فيه كيولي باغي يدير في حاله. تخيل دري صغير يبغي كيتعلم، مسكين دري صغير ما لا عليه حرج، ولكن باغي يدير فحال واحد شافو في التلفازه ولا شافو في، لا حنا عارفين العقل ديال دري صغير راه غير كيطبق. دري صغير راه غير كيطبق، ما كيدير حتى شي حاجة اخرى، اي حاجة شافها كيتعلمها كيطبقها صافي. هذه هي ال concept ديال الدري صغير. كيوصل لواحد l'âge صافي ديك الساعة كيبدا يفهم شوية، ولكن كيكون c'est trop tard. الدري كبر من صغرو عارف واحد الحاجة اللي كتجي عادية، مثلا يخسر الهضرة عادية. علاش؟ حقاش ولف التليفون كاين تخسر الهضرة. الدري كيولي عاير والديه، علاش؟ شاف في التليفون تخسر الهضرة ولا المعيور وداك الشيء عادي. alors الدراري الصغار حنا ديما خاصنا نراقبوهم فاش كيتفرج، شنو عزيز عليه، فهمتوا؟ خاصك تراقب الدري الصغير وانت اللي تفرض عليه فاش يتفرج، حقاش هادشي راه مابقاش كيعجب. المهم الا كنتي انت عندك شي خوك صغير في الدار ولا والد عندك شي وليد صغيور ولا كتعرف شي واحد عنده الدراري الصغار، ضروري خاصك تسمع هاد الهضرة. انا في هاد الفيديو مع ما كنهضر، ما كنهضرش مع الدراري الصغار، كنهضر مع اللي مسؤول على الدري الصغير. ما كنقولش لكم ما تفرجوش في هاد الشيء، دبر راسك، عندك اكثر من 18 عام تفرج في هاد الشيء، انت راك عارف فاش تتفرج وفاش كاع ما تتفرج. مثلا انا كنتفرج في واحد السيد اللي كيخسر الهضرة، ولكن au même temps كيدير شي حاجة زوينة، فهمتي؟ كيدير الخير، كيوري شي واحد، كيوري للدراري الصغار ها نتوما حتى الا كنتو كتخسروا الهضرة راه واخا هكاك راه شنو خاص يدار، راه كاين الخير، خاصك دير واحد الحاجة زوينة فرح الناس. نعطيكم واحد المثال ديال ولد الخوادريه، دخلت للدار ولقيتو كيتفرج في واحد السيدة راه عايشه في اسبانيا وكلكم كتعرفوها، كتخسر الهضرة، ومهم راه ممنوع عليها تدخل المغرب. تخيل لقيتو كيتفرج فيها. يلا الدري الصغير ملي كيشوف هذيك السيدة اش من محتوى عندها، اش من محتوى ديال الدري الصغير يبقى يتفرج فيها ويسمع ديك الهضرة وما كدير حتى شي حاجة مزيانه. انا بقى فيا الحال. داكشي علاش هاد الفيديو جيت نديرو اليوم على قبل هاد ال plan. انا ولد خوادري هو اللي حرك فيا هاد، فهمتي، هاد النفس هو اللي حركها فيا. انا كنت كنشوف هاد المحتوى ديالي راكم عارفينه، المحتوى ديالي غير ديال نعاود القصص شي حاجة بحال هكا، كيعجبني نهضر قدام كاميرا ونلوح فيديوهات وندير فيديوهات ونلوح، ما عنديش مشكل انا يشوفهم 5 الناس 4 الناس، والله ما عندي غرام المشكل. ولكن هاد الفيديو بالضبط راه خاص يشوفو تقريبا اي واحد، اي واحد خاصو يشوف هاد الفيديو. وديك الساعة خدم شوية العقل وانت راك عارف شنو غادي دير. انا في هاد الفيديو ما كنهضرش مع الدراري الصغار، كنهضر مع اللي مسؤولين على الدراري الصغار، حقاش كل راعي مسؤول عن رعيته. نتوما عارفين هادي ومزيان، راه حنا اللي كنربيو والمجتمع حتى هو كيربي. كيفاش كيربي المجتمع؟ هي هاد السوشيال ميديا. الدراري الصغار ما تخليهمش يتفرجوا في شي contenu اللي خايب فحال هادشي اللي شفتو دابا. راه ما يمكنش الدري الصغير يتفرج في هادشي وغادي يطلع لك. استاذ ولا غادي يطلع لك طبيب. والله ما يطلع لك طبيب، ما الله ما يطلع لك استاذ. المهم انا كنهضر مع الناس اللي بعقلهم، اللي كيفكروا شوية بعقلهم، واخا تفكر غير شوية بعقلك غادي يبان لك هادشي ماشي هو هذا، وان ال contenu ديال المغرب، هاد ال contenu اللي ولا في المغرب غادي في الخسران، شي حاجة اللي غادية في الخسران، وغادي تخرج لينا على واحد الجيل اللي غيطلع جيل اخر، وجيل اللي ما غاديش يزيد بك لقدام كاع، soit غادي تبقى في بلاصتك soit غادي يرجعك للور، وحده في الجوج. المهم هاد الفيديو بغيتو يوصل لاي واحد عنده دراري صغار في الدار، ولا عنده خوتو صغار، ولا اي حاجه. تفرج في هاد الفيديو ودير بيه ولا ما ديرش بيه. المهم هاد المعلومة كان خاصك تعرفها ضروري، وانا متاكد انت عارفها وكتغمض عينك. عرفتي ديك اللعيبة ديال كندركوا الشمس بغربال وكنقولوا راه ما كايناش؟ هادشي اللي كنديرو حنا دابا. عطا الله ما يدار في اليوتيوب المغربي، عطا الله ما يدار في فيسبوك، عطا الله المواضيع الزوينين، عطا الله contenu اللي زوين في يوتيوب كاين ها بزاف، ولكن لسوء الحظ ولينا كنشوفوا بزاف ديال المحتوى اللي ناقص وبزاف اكثر من القياس. المهم نحاولوا نتغيروا كاملين، ونحاولوا نشوفوا شي حاجة اللي غادي تفيدنا، ماشي شي حاجة اللي غير ندوزو بها الوقت وصافي. هاد الهضرة قولها لولدك الصغير ولا خوك الصغير، قول ليه شوف هزيتي التليفون دخل تعلم شي حاجه، ولا انت وريه شنو غادي يتعلم. تخيلوا دابا انا كنهضر، اقسم بالله العلي العظيم كنهضر وما حاملش هادشي اللي كيوقع ومعصبه مع راسي قسما بالله العلي العظيم، حقاش شفت شي حوايج، و surtout بقى فيا ولد الخوادري اللي لقيتو كيتفرج في ديك خيتي، محشومه حتى نقول سميتها والله. المهم كنتمنى اي واحد شاف هذا الفيديو يبارطاجيه، وبغيتو يوصل لاكبر عدد ديال الناس باش الواحد يتثقف شويه، حقاش راه كاينين بزاف ديال البنادم في يوتيوب اللي قارين تبارك الله وواصلين وكيديروا محتوى زوين، قارين عندهم شهادات كبار وكيديروا محتوى زوين اللي تفرج فيهم انت وعائلتك. ما تقدرش دابا تدخل تهز التليفون قدام عائلتك وتم هابط في فيسبوك، لا. وسمحوا لي على هذه الهضره، انا ما جيتش نقلقكم ولا جيت نقول لكم شي راي ولا نفرض عليكم شي راي، كل واحد عارف شنو كيدير، ولكن خدم شوية العقل ودير داكشي اللي خاصو يدير. والسلام عليكم.